عند العمل في قواعد البيانات كبيرة الحجم التي تحتوي على العديد من حقول البيانات، يصبح الوصول إلى خلية معينة أمرا صعبا ويستلزم وقتا طويلا، ويوفر لنا البرنامج إمكانية البحث عن المحتوى الذي نريده باستخدام الأمر find. فنضغط على رمز الأمر find من شريط الأدوات Table Datasheet، أو نضغط على المفاتيح Ctrl و F من لوحة المفاتيح، أو نفتح القائمة Edit ونختار الأمر find. ومن لوحة المتغيرات find في هذا المربع الحواري ندخل الكلمة أو المحتوى الذي نريد البحث عنه في الخانة find what، ثم نقوم بتحديد مجال البحث من القائمة look in، فنفتح هذه القائمة ونختار الجدول بالكامل، ومن القائمة match نختار نطاق البحث، سواء بالبحث عن الخلية التي تطابق المحتوى الذي قمنا بإدخاله تماما باختيار whole field وهو الخيار الافتراضي للبرنامج، أو باختيار any part of field للبحث عن المحتويات التي قمنا بإدخالها بصرف النظر عما إذا كانت توجد في خلية بالكامل أو مجرد جزء من خلية معينة. وفي القائمة search نترك الخيار الافتراضي all، ثم نضغط على مفتاح find next لبدء البحث عن الكلمة التي نريدها في قاعدة البيانات. فنلاحظ أن البرنامج قد قام بتحديد الكلمة التي نريدها من الجدول باللون الأسود، ثم نضغط على مفتاح find next مرة أخرى للبحث عن وجود هذه الكلمة في أكثر من خلية داخل الجدول. فنلاحظ أن البرنامج ينتقل إلى الكلمة الثانية في الجدول، وبعد الانتهاء من البحث نضغط على مفتاح close من شريط العنوان للمربع الحواري، أو نضغط على مفتاح cancel من المربع الحواري. وفي بعض الأحيان قد نحتاج إلى البحث عن كلمة أو جملة واستبدالها بكلمة أو جملة أخرى. فعلى سبيل المثال إذا قام أحد الموردين بتغيير اسم الشركة الخاصة به من الاسم جاما ليميتد إلى جاما تريدينج، فيجب تغيير الاسم القديم للشركة بالاسم الجديد في جميع المواضع التي يتكرر بها اسم الشركة داخل الجدول. ولعمل ذلك نفتح المربع الحواري Find and Replace مرة أخرى، ثم نفتح لوحة المتغيرات Replace وندخل الاسم القديم للشركة الذي نريد البحث عنه داخل الجدول في الخانة Find What، وفي الخانة Replace With ندخل الاسم الجديد للشركة والذي نريد استخدامه بدلا من الاسم القديم. والآن نضغط على المفتاح Find Next لبدء البحث عن الكلمة أو الجملة التي نريدها في قاعدة البيانات. فنلاحظ أن البرنامج قد قام بتحديد الكلمات التي قمنا بإدخالها في الخانة Find What، ولاستبدال هذه الجملة بالجملة التي أدخلناها في الخانة Replace With نضغط على المفتاح Replace، ولاستبدال الاسم القديم للشركة بالاسم الجديد في جميع المواضع داخل الجدول نضغط على المفتاح Replace All. وتظهر رسالة تخبرنا بأنه إذا قمنا بتنفيذ هذا الأمر فلن يمكننا التراجع عن هذه الخطوة باستخدام الأمر Undo، فنضغط على المفتاح Yes لتنفيذ الأمر، فيتم استبدال اسم الشركة القديم باسم الشركة الجديد في جميع مواضع تكرارها داخل الجدول. والآن نضغط على المفتاح Close للخروج من هذا المربع الحواري.